بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موصلين في المحاضرة 46 نتكلم فيها على التكاملات المعتلة. الحقيقة تعرفونها من قبل، ولكن أردت أن أذكركم حتى ربما لمن نسيها أذكر، لأني سأستعملها كثير. أولا، تكامل معتل من الصنف الأول هو كل تكامل يظهر في أحد حديه أو طرفيه إشارة ما لا نهاية. هنا على الأقل يسمى أيضا تكاملا موسعا. إذا ظهرت إشارة ما لا نهاية في أحد الطرفين على الأقل هنا أو في كلاهما، فيسمى تكاملا معتلا من الصنف الأول. ويكون هذا التكامل موجود إذا وفقط إذا كانت النهاية هذه موجودة عندما R تسعى ما لا نهاية كما تعرفون من قبل في R. ليكن حيث الأف مستمر، طبعا هنا نتكلم عن أف مستمر، ليكن إي يساوي التكامل من أ زائد لا نهاية دي إكس على إكس أس بي أ موجب. هذا الإي حسب هذه الكتابة هو نهاية هذا التكامل. إكس أس ناقص بي طلعتها إلى الأعلى عندما R تسعى لما لا نهاية. وصلت إلى هذه النتيجة، عوضت بطرف التكامل حصلت على هذه. أولا تلاحظوا أن هذا بي يجب أن لا يساوي الواحد، لأنه إذا ساوى واحد هنا غير معرف. ثانيا، هذا ليس له علاقة بآر، سنجعل آر تسعى لما لا نهاية ليس له علاقة بآر والآ موجب. إذن هذا لا يهمني إن كان الآ في الأسفل أو في الأعلى، المهم أنه موجود. تهمني هذه النهاية تكون موجودة. لاحظوا، لو كانت تكون بي ناقص واحد سالبة، هذا المقدار سالب، يطلع الأعلى يولي بالموجب، عندما R تسعى لما لا نهاية يسعى لما لا نهاية، ويكون التكامل غير متقارب. إذا نشترط هنا حتى تبقى هذه في الأسفل، باش نقول R تسعى لما لا نهاية واحد على ما لا نهاية يقترب من الصفر، يجب أن تكون بي ناقص واحد موجب تماما. هو نقول موجب، ولكن هنا لا يساوي الواحد، إذا نقول موجب تماما. ومنه فإن النهاية موجودة إذا كانت البي ناقص واحد موجب تماما حتى نضمن وجود هذه النهاية، وهذا يستلزم أن البي أكبر تماما من واحد. إذا لاحظوا هذا التكامل يتقارب إذا كانت البي أكبر تماما من واحد. سنستعمل هذه في نظرية هامة جدا، نظرية رقم 1. قل إذا كانت نهاية الإكس أس بي في أف إكس تساوي L عندما إكس يقرب لما لا نهاية، حيث الآل عدد محدود وبهذه أكبر تماما من واحد، فإن هذا التكامل، لاحظوا لا يوجد فيه الإكس أس بي هنا، أف إكس فقط، فإن هذا التكامل متقارب. الإثبات، نقول إكس يؤول ما لا نهاية، معناها مهما يكون إبسلون موجب يوجد كا تابع لإبسلون موجب تماما، والكا هنا يجب أن يكون كبير بما فيه الكفاية، لأن نقول إكس يؤول ما لا نهاية. فلما الإكس أكبر تماما من كا والكا كبير جدا، باش نفسر نقول معناها إكس يؤول ما لا نهاية، يستلزم أن إكس أس بي في أف إكس هذا التابع ناقص إل أقل من إبسلون حسب تعريف النهاية. وبالتالي لما نفك القيمة المطلقة وننقل الآلية للجهة اليمنى والجهة اليسرى ونقسم على إكس أس بي، إكس طبعا غير معدوم يؤول ما لا نهاية معناها لا يساوي صفر. يجب أن تفسروا هذا الكلام. نقول لما إكس في جوار ما لا نهاية فهو يختلف عن صفر دون أن يذكر لي ذلك، وبالتالي بإمكاني قسمة الطرفين على إكس أس بي ونحصل على الأف محصور هكذا. ومنه حسب نجمة السابقة فإن تكامل الطرفين، تكامل أف إكس من آ زائد لا نهاية، يعطيني تكامل هذا نخرج هنا آل إبسلون خارج قوس، وتكامل واحد على إكس بي هنا واحد على إكس بي، وجدنا أنه متقارب لما تكون بي أكبر تماما من واحد. إذن رجعنا إلى هنا، والنهاية لازم تكون محدودة طبعا. إذا كانت ما لا نهاية نتكلموش عليها الحاجة هذه. مثال ناخذ إي يساوي إكس مربع دي إكس على 4 إكس 4 مساوي هذه متقارب، لأن التابع هذا مضروب في الإكس مربع متى يقبل نهاية هنا؟ لو كان تضرب هنا في الإكس يعطيك هنا نهاية موجودة،
ولكن تصبح هذه لي بي التي خيرناها في الشرط الأول تساوي 1 إكس أس 1 بي تساوي 1. التكامل ليس متقارب، لازم تكون أكبر تماما. ولهذا هذه الأس التي سأختارها البي هذه دائما نختارها أكبر من 1، فاخترتها 2. فنهاية الإكس أس بي مضروبة في الأف إكس حيث بي تساوي 2 أكبر تماما من 1 تعطيكم ربع، لأنه إكس أس 4 هنا على 4 إكس أس 4 تعطيكم ربع. الآل موجود ومحدود والبي تساوي 2 أكبر من 1، إذن هذا التكامل متقارب. عفوا هذا التكامل متقارب، بينما هذا التكامل هذا متباعد، لأن لاحظوا هنا إكس وهنا إكس مربع، لأن القيمة الوحيدة التي تجعل هذا يعطيني نهاية مضروب في الإكس، باش تأتي إكس مربع هنا إكس مربع هنا تعطيني ربع، على الرغم من أن توجد نهاية والآل محدود. ونقول متباعد لأن إكس أس 1 معناها بي تساوي 1 ليست أكبر تماما من 1. نعطي مثال واحد آخر. الكا يساوي هذا متقارب، حسبت لكم قبل في محاضرة تحليل العقدي، لأن نهاية إكس مربع إكسبوننسيال ناقص إكس مربع عندما يساوي ما لا نهاية تعطيكم هذه النهاية، تعطيكم صفر باستعمال قاعدة لوبيتال. هنا الآل صفر محدود والبي تساوي 2 أكبر تماما من 1، إذا هو متقارب. رقم 2 التكامل المعتل من الصنف الثاني هو كل تكامل من الشكل مجال محدود اف اكس دي اكس، حيث الاف هذا يكون غير مستمر على المجال اب، ولا يهم نقطة الاستمرار في بداية المجال في نهاية المجال أو في نقطة داخل المجال. المهم أن المجال هنا مغلق والاف غير مستمر عليه. ألف إذا كان اف غير مستمر عند أ بداية المجال، عندئذ يكون التكامل موجود إذا وفقط إذا وجدت هذه النهاية. لاحظوا نقول أ زائد إبسيلون عندما إبسيلون يولي صفر. نأخذ نجمتين نقول ليكن الإي يساوي أ زائد إبسيلون بي دي إكس على إكس ناقص أ أس بي، لأني قلت غير مستمر عند الأ فلازم يظهر لي المقام ينعدم عند الأ، لذلك كتبت هذه الكتابة. وتصبح الإي حسبت النهاية كملت إلى آخره بالتجزئة ولا وصلت لهذه النتيجة، عوضت الحل وصلت لهذه النتيجة، وتكون هذه النهاية موجودة إذا وفقط إذا كانت. لاحظوا إبسيلون إلى صفر هذه لا يوجد فيها إبسيلون، فقط نشترط المقام غير معدوم أن البي لا تساوي 1 فقط. نأتي هنا يجب على هذا المقدار أن نجد له نهاية محددة عندما إبسيلون إلى صفر. لو كان ناقص بي زائد 1 تكون سالبة، ينزل هذا إلى الأسفل يصبح إبسيلون في الأسفل، ولما إبسيلون يذهب إلى الصفر تؤول زائد لا نهاية والتكامل غير متقارب. إذا نشترط على ناقص بي زائد 1 أن تكون موجبة حتى يبقى الإبسيلون في الأعلى. باش نقول إبسيلون يذهب إلى الصفر إذن هذا يذهب إلى الصفر، وتكون هذه النهاية موجودة إذا وفقط إذا كانت نهاية هذا الإبسيلون موجودة، حيث ناقص بي زائد 1 لا تساوي 1 هنا في المقام. ومنه يجب أن يكون ناقص بي زائد 1 موجب تماما هذا، وهذا يعني أن البي أصغر تماما من 1. إذا التكامل المعتل من الصنف الأول بي أكبر من 1، الصنف الثاني بي أصغر من 1. نعطي نظرية، ولذا كانت نهاية كان عندي في الحالة الأولى إكس أس بي، هنا إكس ناقص أ لأنه في المقام كان عندي إكس ناقص أ. نفس الفكرة إذا كانت نهاية إكس ناقص أ أس بي في أف إكس تساوي آل عندما إكس يؤول إلى أ بقيم كبرى، أنا نأكد عليها يعني نتكلم على مجال حيث الآل محدود والبي أصغر تماما من 1، فإن التكامل متقارب. وبنفس الطريقة نعطي الحالة الثانية في الحالة تاع الأف غير مستمر عند بي. في هذه الحالة نقول التكامل يكون موجود إذا كانت نهاية هذا التكامل إبسيلون يؤول للصفر، وهنا نقول بي ناقص إبسيلون إذا كانت هذه موجودة.
إذن الإثبات بنفس طريقة النظرية رقم 1. ثالثا، عفوا نشوف هنا النص ماذا قال. وبنفس الطريقة إذا كانت الأف غير مستمر عند البي، طبعا الكلام إذا كان الأف غير مستمر عند نقطة إكس صفر داخلية في المجال، فإن هذا التكامل متقارب إذا وفقط إذا وجدت النهايتين بآن واحد. لاحظوا، نهايتين بآن واحد. هنا الأ إكس صفر ناقص إبسيلون عندما إبسيلون واحد يؤول إلى صفر، زائد هنا إبسيلون اثنين، إكس صفر زائد إبسيلون اثنين إلى بي عندما إبسيلون يؤول إلى صفر. هذه هي الحالة أ. نعود إلى الحالة أ، وهذه هي الحالة ب اللي شرحناهم قبل قليل. أما إذا لم توجد النهايتين معا، على الأقل واحدة فيهم غير موجودة، ووجدت النهاية المشتركة لإبسيلون هنا داخل قوس داخل حاضنة إبسيلون نفسه هنا، فهذه لا تسمى قيمة التكامل، وإنما تسمى هذه النهاية بالقيمة الرئيسية لكوشي، تسمى بالقيمة الرئيسية لكوشي. والتكامل المعتل من الصنف الثالث رقم 3 هو كل تكامل معتل من الصنف الأول ومعتل من الصنف الثاني بآن واحد، مثل هذا. معتل من الصنف الأول لأنه فيه إشارة زائد لا نهاية في أحد الطرفين، معتل من الصنف الثاني لأنه ليس مستمرا عند الآ. إذن هذا معتل من الصنف الثالث. ونكتفي في بهذا القدر في هذه المحاضرة المختصرة، وإلى اللقاء في المحاضرة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.